السلام عليكم خويا. سلام، مرحبا. قداش كيلو البنان؟ 22 دينار. علاش 22 دينار؟ على الشهر الباين ياخذوا فيهم. البنان هذاك راكب في الطيارة والبطو شايخ يحوس، وانت بشهريتك الضعيفة وباسبورك الاخضر لا تسافر لا تعيش. اعرف قدرك كي تبدا تدور في السوق. ليه عارفوا قدري، اما راهو البنان يجي من افريقيا، من الكاميرون وساحل العاج، يوصل لاوروبا ب un euro، وفي تونس ليه في افريقيا البنان سومه 22 دينار ما يجيش. اللي مغلي البنان هو بيدو المغلي تسكر التونسير وعامل لك شهرية ضعيفه. اي حاجة قانونية في البلاد هذه تخلص عليها اداءات. الافارقة جنوب الصحراء دخلوا لتونس ولا يخلصوا لا فيزا لا اداءات، والبنان شافوه وغلوه. يا هذيك بلادنا يا مواطن، اللي ما يدبرش راسه بالجعله والرشوه باش يعيش يشري الغلة والخضره في ال saison تاعها. مش تعيشونا على البركدين والمدالينه. وش بيك انت مقبل مكبش في البنان؟ قرد اصلك قرد. ايه يا ولدي، عندي قريبي في السبيطار، قلت نزل شوية بنان نفرح بيه. يهز له سفنير يا باهي للعينين. بصحتهم الوزراء في بلادي ياكلوا في الغلة وال glace، والشعب ما خلطش على البنان وقشور الاناناس. الشعب خلط على الفول والبصاص. عو. ثم ناس عايشة وثم ناس مطايشة، مهبلة وطحانة تقول صغير جوانحهم رايشة. برشا فساد، برشا سرقة، برشا طحين، شعلوا في النار هاربين، زطلة اكتا كوكايين، طالع فقر وحبس مستشفى المجانين. ثم ناس عايشة ثم ناس مطايشة، ثم ناس عايشة ثم ناس مطايشة.